رغم اللي تونس كانت من أكثر الدول العربية عناية بممارسة المرأة الرياضة، فإن السنوات الأخيرة شهدت تراجع كبير. أوضاع مزرية تعيشها الرياضة النسائية وصعوبات مادية دفعت بعض الأندية إلى إعلان حالة طوارئ. نشاط الفروع النسوية وقف، بل اعتبروه موتا بطيئا للاختصاصات الموجهة للمرأة. وين التمويل للرياضة النسائية؟ وين الفضاءات الرياضية للأندية المتخصصة اللي صارت مهددة بوقف نشاطها حتى تتدخل السلطات لإنقاذها من الاندثار؟ وزارة الرياضة ترصد منحة سنوية لكل جمعية نسائية، إلا أنها ما استوفيتش القسط الثاني لليوم، مع العلم أن هذه الجمعيات بارزة في الألعاب الفردية على غرار بطلات العالم في الكونغ فو وبطلات إفريقيا في الكينج بوكسينج. حتى أن عدد النساء اللي تمارس الرياضة تراجع في تونس بالآلاف. أين الجمعيات الرياضية المخصصة للمعوقين؟ أوضاع كارثية وحالة إهمال تام من السلطات، مصيرها مصير الجمعيات الرياضية النسائية. سيد وزير الرياضة، ما مآل توسعة ملعب الطيب المهيري ومشروع المدينة الرياضية بصفاقس اللي ينتظروه شباب هذه الجهة، بل مش كان الشباب، معناها أهالي مدينة صفاقس كامل شيبا وشبابا. بربي حافظوا على المنشآت اللي شيدت في العهد السابق، وقوموا بصيانة الملاعب الرياضية والملاعب الرياضية بالمؤسسات التربوية واللي أغلبها في وضعية اهتراء. السيد وزير الشباب، النخبة المتخرجة من أطباء ومحامين ومهندسين وأساتذة جامعيين غادروا أكثرهم أرض الوطن. أين الشباب في دور الشباب؟ تكاد تكون خالية. تعرف في غياب دور الشباب ومسيرين مختصين لتأطير واحتضان ورعاية الشباب ما مآل شباب تونس؟ استفحال العنف الشبابي والتطرف وتنامي السلوكيات المحفوفة بالمخاطر. اللي يمشي للجامعة باش يؤدي الفرض تتمكن به مجموعة لطف علينا يقول لك تعرف ربي برشا برشا، لين تسفرهم لبؤر التوتر والشابات لجهاد النكاح. ولكم دليل، الشاب ذو 21 سنة اللي سافر النيس وذبح 3 أشخاص. شباب مدمن وأنواع كثيرة من المخدرات تدور في البلاد وتتباع أمام المدارس وفي الكليات وحتى في الحماصة والملاهي الليلية. أكبر دليل الكميات اللي قاعدة تتشد من طرف أعوان الديوانة مشكورين، والكمية اللي قاعدة تتعدى وما أكثرها. أرضنا أصبحت مستباحة مع غياب كلي لمؤسسات لمعالجة الإدمان، بل وقع حل واستيلاء على مؤسسات استشفائية بطينة صفاقس تابعة لجمعية وأصبحت خراب. شباب يبيع اذهب بأمه إذا ما تسلفش ويرمي روحه في أحضان البحار. يا عالم يوصل ويا عالم ياكلوا الحوت. شباب يقرأ باش ياخذ الباك على أمل السفر للخارج واستكمال دراسته خاطر حس اللي ما عادش عنده مستقبل في هذه البلاد. شباب عاطل عن العمل يدور بين المقاهي والبيبلينات بعد ما غرقتوا المؤسسات العمومية بالموالين للحزب الحاكم، إذا ما قلناش جماعة العفو التشريعي العام. تعرف شركة متاع بترول في صفاقس اقترحت على الوالي باش تدعم محتجين أمام حقول النفط نتاعها، يطلبون الإدماج، دعموهم بمبلغ مالي على أمل الانتصاب للحساب الخاص. كلهم رفضوا خايفين من الفشل، مع العلم اللي عدة مشاريع شبابية معطلة بسبب الإجراءات المعقدة وغير المبسطة للصفقات العمومية. سيد وزير التكوين المهني والتشغيل، هاكم دمجتوا التكوين المهني والتشغيل في وزارة الشباب والرياضة، إن شاء الله حضرتوا الاعتمادات باش تحققوا البرامج بالمستوى المأمول، مع العلم أن 60% من خريجي التكوين المهني يدخلوا لسوق الشغل